بصوت واثق ونبرة كلها إصرار، الفنان سنان العزاوي يعلن عن خطوة كبيرة بطريق الدراما العراقية. مو مشروع واحد، هو ثلاث مشاريع درامية تاريخية يشرف عليها بشكل مباشر ويشوف بيها نقطة تحول حقيقية ممكن تغير خارطة الدراما العراقية كلها. يقول سنان: مثل ما حاولت أغير بوصلة التلقي بالمسرح العراقي، هسه صار وقت أوجه كل خبرتي باتجاه الدراما. دراما حقيقية، إنتاج قوي، ومحتوى يليق بالعراق ويرجع له مكانته ضمن الخارطة العربية. سنان يأكد أن الأعمال الثلاثة إذا انصنعت حسب الرؤية والمعايير اللي حاطينها فرق العمل، راح تكون نقلة نوعية بتاريخ الدراما العراقية. أعمال تحكي بقلب عراقي وروح إنسانية صادقة، وتشد انتباه الجمهور العربي إلها، مو بس لأن بيها حبكة ومحتوى، بل لأن هي نابعة من واقع، من هوية ومن تاريخ. فهل احنا على ابواب ثورة فنية عراقية جديدة؟ الايام الجاية وحدها تقدر تجاوب.